تحية لكم متابعينا الأعزاء أينما كنتم. عودة من جديد إلى الأندية الخليجية التي دخلت غمار المنافسات الآسيوية. ماذا عن نتائج أمس ومباريات اليوم؟ والزميل العزيز المعلق الرياضي المحجوب الزاكي، مرحبا بك محجوب. اهلا وسهلا، مرحبا بك استاذ عمر، مرحبا بالمشاهدين الكرام. طبعا نتائج امس عرفت تعادل في مباراتين. مباراه البطل فريق العين الذي تعذر في ميدانه بهدف واحد لمثله امام فريق السد، في حين كذلك الشرطه العراقيه الذي تعادل في ميدانه وامام جماهيره امام فريق النصر السعودي بهدف لمثله، في حين فريق الغرافة تلقى خسارة خارج ميدانه أمام فريق الإيراني بهدفين مقابل لا شيء. وفريق الأهلي السعودي بعد طول غياب أستاذ عمر يعود للمنافسات الآسيوية وفاز بصعوبة، لكن فوز مهم جدا، 3 نقاط بهدف واحد مقابل لا شيء أمام فريق استقلال طهران الإيراني. اليوم مباراتين، يدخل بطل الدوري والكأس السنة الماضية في دوري أدنوك للمحترفين فريق الوصل غمار المنافسات بمواجهة فريق بختكور الأوزبكي، في حين مواجهة عربية خليجية بين الزعيم الهلالي فريق الهلال السعودي الذي يحل ضيفا على فريق الريان القطري، في مباراتين ستكون مثيرة أو ستتجه الأنظار للمباراة القمة الخليجية بين الهلال السعودي والريان القطري. من الأوفر حظا برأيك محجوب؟ اكيد على الورق الفريق الهلال السعودي لما يمتلكه من لاعبين، وكذلك من لاعبين متمرسين ومدرب لديه خبره في المنافسات الاسيويه، لكن دائما رقعه الميدان يعني تقول غير ذلك، يمكن ان يحصل اي شيء بالنسبه لمنافسات كره القدم. شكرا للزميل العزيز المحجوب الزاكي، وهذه أجمل تحية مني أنا عمر شريقي.